حبايبي متابعين قناة نشوى هاند. النهاردة إن شاء الله أنا جايلكم بطريقة عمل حجر الفيروز. أكيد كلنا بنحب الفيروز. هنعمله بالصلصال الحراري، وأنا هشتغله بالصلصال الحراري التركواز اللي انتوا شايفينه. هقطع آه المكعب بتاع الصلصال لشرايح. وأنا هستعمل باكيتة واحدة من الفينو، وإن شاء الله الباكيتة دي تطلع لنا عدد من الأحجار. أهم حاجة إن احنا نقطعه صغير جدا، لا نطري العجين ولا حاجة. ده بالعكس، ده كل ما العجينة بتاعتنا تكون قديمة وناشفة كل ما الحجر يطلع ممتاز. بس أهم حاجة إن يتقطع صغير أوي. بالنسبة للصلصال الحراري في أنواع زي السكولبي وزي البريمو وزي الإيه تاني، بريمو سكولبي، وفي تاني سكولبي بس 3. بيبقى فيهم أنواع تبقى صلصالها أنشف من الفيمو، بس أنا قلت أعمله بالفيمو لأن الفيمو هو المتداول في جميع أنحاء العالم أكتر من الأنواع التانية. طبعا أنا بحب جدا السوفليه، برضو جربوا اللي هيقدر يلاقي سوفليه هيبقى ممتاز. شايفين أنا قطعته كله صغير قوي قوي إزاي، وخدت قطع صغيرة من اللون الأخضر وقلت أقطع ربعها، يعني أقطع قطع صغننة جدا وأوزعها على الكمية اللي أنا مقطعاها بالنسبة للتريكويز. ليه؟ لأن لما بتيجي تشوفوا تبصوا على الحجر بتلاقوه، لما تبصوا عن قرب بتلاقوا فيه ألوان صغننة كده فاتحة أو غامقة حواليه. فأنا قلت أحط بس يعني قطع صغننة قوي من اللون الأخضر عشان يدي طبيعة أكتر للحجر. زائد طبعا اللون الذهبي بيبقى بنلاقيه في وسط الأحجار كلها. فأنا عندي هنا هحط ذهبي. عندي رقائق رفيعة جدا من الورق الذهبي، دول هحطهم مع الفيروز أو مع التركواز عشان يدينا شكل لايف أكتر أو طبيعي أكتر، نورمال يعني. شايفين قطع صغننة جدا حطيتها من اللون الأخضر، مع إنها هتوري جدا في الحجر بعد كده. شايفين نقط يعني مش كتير خالص، عشان بس تدي هنت كده إن هو يبقى حجر طبيعي. ده الورق الذهبي رقيق جدا جدا جدا، بيدي شكل افكتيف قوي قوي قوي. على فكرة من أول الطرق اللي أنا اتعلمتها وبعملها هي طريقة حجر الفيروز.
من أجمل الأحجار اللي أنا بعشقها وبحبها. مشكلة الرقائق الذهبي ديت إنها بتلزق يعني. طبعا عشان إيدي كنت بقطع بيها الصلصال، فالورق لزق في إيدي أكتر، فهضطر أجيب حاجة عشان أنزله على على الصلصال. بس طبعا أنا ما بحطش كتير، بحب أحط طبقة خفيفة قوي عشان تدي طبيعة للحجر. على فكرة طريقة عمل الفيروز بالذات ميسي قوي، بتوسخ الدنيا، لأني بستعمل فيها اللون الإكريليك الأسود وبكترة. يعني بكتر اللون الأسود، لأنه قد إيه اللون الأسود لما بخلطه مع الصلصال وبسيبه ينشف، بعد كده بحط الصلصال في الفرن، اللون الأسود بيبهدل الدنيا. فنصيحة، حاولوا تلبسوا جوانتي وتحطوا مفرش أو أي حاجة بلاستيك في المكان اللي انتوا بتشتغلوا فيه، لأنه من أكتر الحاجات اللي بتبهدل الدنيا هو اللون الأسود مع الحجر التركواز. زي ما انتوا شايفين، عايزة أطلع بس الذهبي اللي لزق، والحمد لله نزل كله مع الصلصة. زي ما انتوا شايفين ده لون اكريليك اسود، الوان الاكريليك. ممكن تحطوا الوان زيت، ممكن تحطوا الوان ميه، بس انا بشوف بستعمل الاكريليك بقالي فتره، ولقيت الاكريليك بيديني افكت حلو قوي، ومش تقيل، وسهل الغسيل، بس بيشتغل معايا حلو. فانا الحقيقه بقالي فتره بستعمل اللون الاسود، فقلت الاكريليك بالذات، فقلت استعمله في الفيديو النهارده. احنا لسه على فكرة هنقول حاجات كتير، وهنوريكم ازاي بنعمل الأحجار الباقية، كل حاجة هنعملها إن شاء الله معاكم. شايفين بعد ما حطيت اللون الأسود، أهم خطوة هي الخطوة دي، إن احنا نقعد ندعك اللون الأسود بال بالصلصال، ويتغلى اللون الأسود في كل القطع. في ناس بتجيب كيس بلاستيك وتحط فيها الصلصال متقطع، تروح حاطه اللون الاسود وقافلاه وترج الكيس الاسود. بس انا بلاقي برضو ان مش زي ما بعمله بايدي، بحاول ان انا اللون الاسود يتخلل كل القطع من كل الجوانب، فده بيديني افكت رهيب الحقيقه. فمعلش حاجه هتوسخ ايدينا، لكن بعد كده النتيجة بتاعتها هتفرحنا جدا، وهننسى التعب كله اللي احنا مرينا بيه. زي ما انتم شايفين بدعكه كويس جدا، وبفصص القطع الصغيرة من بعض بحيث انها يتغللها كلها اللون الاسود. وبعد كده لازم اسيب اللون الاسود قبل ما اقدر اجمعه يتساب زي ما هو كده لمدة ساعتين تلاتة، ساعتين تلاتة، عشان خاطر اللون يبتدي ينشف في قطع الصلصال، لأن الصلصال لسه طري، بس اللي عايزاه ينشف، وهو كمان بينشف القطع. فبعد الخطوة دي هنسيبها ساعتين تلاتة، وبعد كده هنرجع أقول لكم هنعمل إيه. نفردهم ونسيبهم. الموضوع ده عايز شغل بذمة يا جماعة. معلش، يا ريت ناخد وقتنا، بحيث ان احنا عشان نطلع حاجة كويسة ناخد وقتنا. طبعا ايديا زي ما انتم شايفين اهي، هدخل انقعها في ميه لغايه لما الاسود يطلع مني. بس كان لازم اعمل كده، كان لازم اتاكد ان اللون وصل لكل قطعه من قطع الصلصال. بس خلاص بقى الفتره دي خلصت،
أهم حاجة إن أنا أقدر أجمعهم بقى مع بعض، فهضطر طبعا بعد اللي حصل ده كله ألبس الجوانتي. على فكرة يا جماعة، كل ما بنتعب في حاجة وبعد ما نخلص ونشوفها إنها طلعت جميلة قد إيه بنفرح، وقد إيه التعب ده بيروح. إن شاء الله هنمشي واحدة واحدة على كل أنواع الأحجار الكريمة. عارفين لو تقدروا تعملوا المشروع ده في بيتكم وتتخصصوا، في ناس بتتخصص بس في عمل الأحجار الكريمة اللي هي الإيميتيشن أو الفيك أو الفوكس، احنا بنسميه هنا فوكس FUEX، أو الغير طبيعية يعني اللي زي الطبيعي. شايفين هنا بحط ورق بلاستيك، وبعدين لبست جوانتي عشان أقدر دلوقتي أجمع وأعمل آه، أشكال للأحجار. طبعا أنا ممكن أعملها بإيدي من غير ما أحتاج أي مجسم، لكن أنا جبت قالب وقلت أعمل أشكال. وعلى فكرة لازم يتساب بعد ما يتحط في القالب أو بعد ما إن إحنا نشكله على الأقل يوم. لازم الأسود، اللون الأسود ده ينشف، يبقى ناشف تماما. لازم ما يكون مفيهوش اللون لسه ما بيطلعش لون، لازم ينشف. فعشان كده أنا النهاردة جبت قالب عشان أعمل أشكال بقالب بس. اللي ما عندوش قالب ممكن يشكل أحجار بإيده، يعمل مدور، يعمل البيضاوي، يعمل الحجر الطويل، يعمل الحجر المثلثي. أنا جبت قالب صغير وقلت أعمل بيه، لكن أنا دايما بعمله ساعات من غير قوالب وبيطلع حلو جدا. بس خلوا بالكم الصنفرة مهمة جدا، فأنصح كل حد عايز يعمل الأحجار ديت يجيب صنفرة من درجة 120 لدرجة 3000. كل صنفرة بيبقى ليها درجة. أنا ببتدي من 120 وأقعد أصنفر وأمشي خطوة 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 لغاية لما بوصل لدرجة 3000. اللي عنده صنفرة يستعملها، أو اللي عنده جهاز بيصنفر لوحده يبقى. بس أنا يعني بنصح إنك انتوا تصنفروها وهي في المية، تنقعوا الصنفرة في المية والحجر في المية. أنا دلوقتي بشكل أهو الأشكال. وزي ما قلت لكم بعد ما أحطه في القالب هنسيبه يوم كامل عشان ينشف، اللون اللي هينشف. لكن الصلصال الحراري ما بيجرالوش حاجة إلا لما لازم يدخل الفرن. على فكرة أنا ما بصنفرش إلا بعد ما بيستوي خالص في الفرن. يعني أنا لما بحطه في القوالب بسيبه لغاية تاني يوم، بعدين أطلعه من القالب وأحطه في الفرن على درجة حرارة 110 درجة مئوية لمدة ساعة. ويا ريت إن احنا لما نحطه في الفرن نكون حاطينه على على يا إما صينية بايركس، يا إما نحطه على ورق الزبدة عشان ما يلزقش. بس هو إن شاء الله ما بيلزقش. يا إما لو عندنا أي بلاطة سيراميك ندخل البلاطة ونحط الحجر عليها جوه الفرن، لأن البلاط أو السيراميك بيحتفظ بدرجة الحرارة، بيقدر إنه يسويها لنا كويس أوي. زي ما انتوا شايفين أنا بعمل القوالب لغاية عشان أقدر إن أنا لسه طلع لي حوالي 7 8 قوالب حقيقة يعني. بعد كده بسيبه زي ما قلت لكم تاني يوم. تاني يوم بدخله على بلاطة سيراميك أو ورق زبدة الفرن درجة 110 درجة مئوية. بعد كده بحطه في مية وأجيب الصنفرة أصنفر، ودي النتيجة اللي طلعت. بصوا
وقولوا لي ايه رأيكم. حد يصدق ان دوت حجر مش اصلي؟ اكيد هتصدقوا لان ضوافري بايظه خالص وكلها اسود. بس شايفين الجمال، وشايفين كمان الهنت بتاع الذهبي كمان، شايفين الهنت بتاع الاخضر الخفيف. طبعا ضوافري قعدت نقعتها بعد كده يومين قبل ما اللون الاسود ده طلع. بس بصوا الجمال دوت من غير ما يتحط عليه يوفي ريزن. ده لوحده، ده بالصنفرة، الصنفرة اللي خليته بالنعومية دي وباللمعان ده. ده أكبر حجر طلع معايا، قلت أوريه. وبعد كده كمان حطيت عليه يوفي ريزن وحطيته تحت اليوفي لايت لامب، أو اللمبة بتاعت اليوفي. وبعد كده اديت له لمعان أكتر. ادي يا جماعة الحجر الفيروز اللي استحالة حد يقول عليه إنه مش حجر أصلي. يا رب تكونوا استمتعتوا. ده الحجر قبل ما أصنفره، شايفين شكله عامل ازاي. ما تنسوش بقى تشيروا الفيديو وتعملوا سبسكرايب وتعملوا شير وتكتبوا كومنتات وتقولوا لي ايه رأيكم بعد ما عملنا حجر الفيروز الجميل ده وعملنا الفيك بتاعه من الصلصال الحراري. تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتقولوا لي ايه رأيكم في الفيديو. أتمنى لكم وقت سعيد وأشوفكم على خير وأقول لكم إيه، سلام.